ننتظروا شوية على ما يدخلوا معنا بعض الأصدقاء، بعض المحبين. مرحبا بهم مرة أخرى اللي بغا يشاركنا واللي بغا يدير لي كومونتير وما زلتلكم تبارطاجيوها هاد الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها المغاربة، مبروك علينا ومبروك عليكم من ولا صاحب الجلالة في صحة جيدة، الحمد لله، ونتمنى له صحة جيدة وطول العمر. وإنما كما فات وقلت مرارا وتكرارا بنية الملك هو المغرب والمغرب هو الملك. الحمد لله على هذه الساعة اللي ارتاح، وكنتمنى له بكل صراحة، كنتمنى له راحة الله. الحقيقة هي هذه، إنما هو الأب ديال المغرب، وكنقدر له الظروف لهاد الآفات اللي وقع، إنما عنده مسؤولية كبيرة، مسؤولية كبيرة ديال الشعب، وعاهد الله وعاهد الشعب ديالو تيكون صالح للوطن. ومرة أخرى نتمنوا له راحة الله وطول العمر. وبهذه المناسبة كنتمنى عاود الخروج من السجن لهذاك الإنسان الزروالي اللي شد مع الأسف. هذاك إنسان طيب، ولكن مع الأسف صاب تلاقى مع بعض الناس ربما اللي كانت عندهم معاهم عداوة أو تنصيب أو حنا كنعرفو هادوك الطريقات. الإنسان ملي كيبغي ينتقم بلا ما بلا حنانة، كنتمنى لهادوك الناس اللي شدوه يوليو لعقولهم. إنما هو كان على ما كنشوف ديما كيهضر بأخوتي المغاربة، وديما كينصر الملك نصره الله، وما كانش عنده شي هدف على ما كنظن، لا ديال السرقة ولا ديال التزوير ولا ديال شي حاجة أخرى، على ما أظن. هاد الشي لا حسابات مع هادوك الناس فعلا اللي في الحكم، وبالأخص ديال مكناس، إنما هدر عليهم مرارا وتكرارا. ولكن كل واحد كيخصو يعرف إنما راه مسؤول، مهما مسؤول راه أدى اليمين، ومن يعاهدك فإنما يعاهدون الله. راه أدى اليمين باش يخدم المغرب. على ما كنشوف أنا الأخ الزروالي الله يطلق سراحو في أقرب وقت كيعاون المساكين، وهو قالها مباشرة، قال اسمو كنجيب اسمو كنتخلص من يوتيوب وفين كتمشي الفلوس، وقالك حتى الفياجات ديالو كيخلصهم فعلا
ومن طبيعة الحال من الفلوس ديال يوتيوب. وهو كيجمع الفلوس، كيجمع فعلا لا الفلوس ديال يوتيوب اللي كيعطيو المحسنين وشي، المحسنين راه كيعطيو، ولكن كيعاون الفقراء شفناهم مرارا. وهذا الشيء اللي كنشوفوه في يوتيوب ديال الشريطات ديال السي زروالي ماشي مدسوسين، ما راهش كيخدم ضد الدولة، ماشي كيدير التجسس، ماشي إرهابي. دونك إلا كان الإنسان تحرموه من حق الهضرة ديالو اللي هي في بلاصتها، ماشي خارج الموضوع كما قلت، كيهضر في الدولة أو كيهضر في سيدنا أو لا، ماشي ما عندناش حرية التعبير كما كنسمعوا. عندكم حرية التعبير، عندكم حرية التعبير، إيوا إلا كاين اللي هضر نديروه في السجن، وسيدي ما كاينه حرية ديال التعبير. الحقيقة هي هذه، ما عندنا علاش نلعبوا بجوج وجوه. ويا إما كاينه حرية التعبير الإنسان يقول اللي عنده في راسو، ويا إما ما كايناش غادي ندخلوا للعنصرية. كول إلا سبت ما تاكل واسكت، كول إلا ما سبت ما تاكل وروح تموت. أنا براسي اللي كنهضر، نعاون في المساكين. إنما كاين الفقراء خص الإنسان يعاونهم. أش من دولة فوق الكرة الأرضية اللي ما عندهاش الفقراء في بلادها؟ أش من دولة؟ كلش الدول فين ما كانت، أمريكا، أستراليا، الأوروب، المغرب العربي، الشرق، العربية السعودية اللي أكبر دولة شبعانة في العالم وعندها الفقر في بلادها، وربما عندها الفقر أكثر من المغرب. علاش الإنسان اللي ما يعاونش خوه؟ علاش الإنسان اللي ما يعاونش الفقراء؟ وعلى ما كنظن وعلى حساب الشريط اللي شفت ديال الأخ الزروالي، إنسان اللي كيعاون الفقراء. وما كاينش غير هو، كاينين الألوفات ديال الناس المحسنين اللي كيحنوا على خوتهم. إوا سيدي لا ما غاديش نحنوا على خوتنا باش حنا مسلمين أول حاجة. يلا، واش اللي عنده اللي شبعان يزيد يشبع والفقراء نسمحوا فيهم يموتوا؟ ونحن عند الله سواء. ما هو هذا الظلم؟ ما هو هذا الظلم؟ سبحان الله العظيم. اللي نشوفوه يبغي يعاون الدولة ويخدم الخطول المغاربة ديروه في السجن، هذا راه ماشي معقول. راه ما كايناش حرية التعبير، راه كاينه عنصرية على هذا الحديث هذا، على هذه الطريقة هذه. وعلى ما كنسمع، أنا ما كنعيش في المغرب، كنعيش في فرنسا، ولكن بلادي هذه كنتحمس عليها ومازال نتحمس عليها حتى نهار الموت. وانا المغرب ديالي وغادي ان شاء الله نزورو في اخر وقت. ولكن الا ما كايناش حريه التعبير وما خصنيش نهضر، ما عندي علاش نزورو. الحقيقه هي هذه. كنتمنى بكل صراحه، كنتمنى الحريه الاخ الزروالي، وكنطلب. انا عارف بلي الطلب ما غاديش يوصل لسيدنا، كلشي راني عارفو. انما سيدنا ماشي غير الحاجه اللي دارت اللي تندار نعيطوا للملك. وسيدي خصك تعرفوا بنية الملك راه دايركم نتوما باش تعاونوا البلاد وتعاونوا خوتكم. ولكن كندير هذا الطلب ديال الحريه ديال الاخ الزروالي، وكنطلب من الاخوان اللي كاينين في بعض المكانات عاليين يوصلوا هذا الخبر ديالي لصاحب الجلاله نصره الله،
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.